تعالوا نحرك حركة العطس أو واحد بيعطس. فمبدئيا أنا عندي الفيكس أهو، أدي المناخير العين أهي، ادي شخص واقف عادي تمام. هنبتدي نعمل له العطس. فعندنا طبعا اول حاجة التحضير بتاعي ان هو بيرجع ورا كده، صح مش كده؟ المناخير بتبقى فوق وبيفتح بقه، بيغمض عينه، مثلا ايده بتيجي كده مثلا، هو بيرجع ورا تمام اهو. ناخد مفتاح تاني، انا بس تعالوا نعمله تحضير عشان نبقى عارفين. هيطلع قدام سنة، لو التحضير بيرجع ورا بعد كده بيطلع قدام، فممكن يطلع قدام سنة يبقى هنا كده مثلا. ممكن ننزل راسه شوية ونص فتحة نص فتحة كده العين اهو. الإيد هتنزل نزلة بسيطة لكن مش هتتلغي. يبقى أنا عندي أهو رجع لورا رجع لقدام، كان نرجع ورا نطلع لقدام كذا مرة. بعد كده المرة اللي بعدها هيرجع ورا بقى أجمد من المرة الأولانية، راسه هتبقى ورا خالص. تبقى راسه ورا قوي هنا كده، وادي وشه رقبته هتبقى باينة قوي. هيتمط أوي، فاحنا ممكن نمط الوش قوي أو نعرضه أحسن. نعرضه أحسن. المناخير هتبقى هنا، العين قافلة، الودن هنا، البق قافل، الإيد بقى هتطلع جامد قوي هنا. ممكن تبقى كده، أنا لسه ما تشنكش هنا. نازل جامد. بعد كده يروح ايه نازل النزلة القوية قوي، اللي هو الوش هيبقى هنا كده، الفك باين منه حتة. ممكن نمط شوية، لا مش قوي كده، انا ممكن الوش هيبقى باين منه حتة، يعني مش مايل. المايلة دي ممكن بعد ما يعطس يعني هيبقى وشه باين منه جزء منه اهو. ممكن نمط شوية اهو، لو بالعكس المناخير بتطلع الحاجة منها، وعينه مقفولة كده وحركه.
بسرعة عشان ده هيبقى حركة سريعة قوي. بعد كده هينزل نزلة كمان بعد رد الفعل العطسة اللي احنا كنا رسمينها قوي، نبالغ فيها مفيش مشاكل، يعني بالغوا في الحركة قدر المستطاع اهو. يعني ممكن نخليها من هنا كده ودي ترجع ورا قوي. ودي تبقى ورا قوي هنا كده اهو. تمام. هنطلع بعد كده نرجعه بقى ورا عادي جدا، بس هنعمل ايه عشان هيبقى في الاخر فيكس، فممكن نرجعه ورا شويه هنا كده الاول. تمام. طبعا الايد هتبقى عكس اعكاس، هتطلع لقدام. يعني رد الفعل قوي قوي. ممكن بقى ايه نص فتحة للعين كده. تمام. بعد كده هنعمل وهو واقف بقى في مكانه ناخد نفس اللي معانا ده اهو، اللي هو مثلا بقع كده نتيجة العطسة القوية أوي دي. طبعا هنرجع بقى الإيد ورا بقى، نعمل بقى كذا رد فعل. يعني اتفقنا كل ما بنزود ردود الأفعال كل ما بيبقى أحسن. مثلا ندي مفتاح كمان اهو. الإيد مثلا هتبقى قدام شوية كده، والراس ممكن ترجع ورا شوية. اهو العين الإيد تطلع قدام سنة بسيطة. بعد كده نعمل بقى مفتاح أخير وهو واقف في مكانه نفس الأولاني، المفتاح الأولاني بتاعنا. ممكن نخليه الحواجب بس ايه والبق حاسين شوية اهو. طبعا لما هاجي اعرض الفيلم هتلاقوه سريع قوي، ده شيء بديهي، يعني ده كي فريمز بس، احنا لسه ما لعبناش على الانتوين. اول واحد هياخد وقت 10 فريم بتوع فيكس، وكل واحد منهم هيبقى 3 فريم. ريبيت 3 وهو عمل واحدة بس. طيب ماشي. طبعا آخر واحدة ده فيكس، ياخد له 10 فريم بتوعه، كل واحد 3 فريم بتوعه. تمام. 3 فريم بتوعه. نتفرج كده على الحركة. طبعا هتبقى ايه، هتبقى سريعة قوي. بس بصوا اهو، خدتوا بالكم ان اللينيات عملت ايه، اللي رد الفعل عملت شغل. تعالوا نعمل البتوين كده سريعا عشان تشوفوا الحركة بعد ما تخلص عاملة ازاي. عشان نعمل البتوين كتير هنعمل حاجات بسيطة قوي. طبعا من هنا ان هو يرجع، فانا عايزه يرجع بطيء شوية، فممكن نخليها ده هيبقى فريم رقم 1، هيروح مثلا سي فريم خليها 5 فريم، خليها 3 فريم سوري رقم 5. يبقى نعمل رقم 2 و3 و4 اهو، ده هيبقى رقم 5.
تعالوا نعمل ال3 بينيات بتوعنا. احنا بنعمل اللي في النص الأول اللي هو بيبقى رقم 3 وما بنحطوش في دايرة علشان خاطر ده بتوين، يعني هيبقى الوش في النص هنا. المراخير طبعا هيبقى لا الوش يعني واخد زاوية كده، المراخير للمراخير هتبقى هنا، يبقى هيبقى عامل كده. العين دي للعين دي هتبقى مفتوحة نص فتحة كده. البق هيتفتح نص فتحة اهو، الودن دي للودن دي على الودن دي، ومن هنا لهنا ده لده اهو النص بتاعه، وده لده النص بتاعه اهو، يبقى بقى هنا اهي من هنا لهنا اهي في النص اهو، وهنا نجيب دي يبقى هنا. خلاص الكوع من هنا لهنا هيبقى هنا. الإيد بقى بتظهر، ممكن تبقى كده بتظهر كده. أنا عملت طبعا الإنبتون بيتعمل بعد ما بنضف الكيل مش قبله، أنا بس عامل ده كده علشان خاطر الإيه نشوف مع بعض الحركة. أنا لو عايز أنضف مش هاخد وقت طويل أوي. هعمل أنا عملت 1 و3، هعمل رقم 2 أهو، هيبقى في النص كده ما بينهم ما بين بعض أهو، المراخير دي والمراخير دي. طيب أنا نسيت أعمل حاجة مهمة أوي، نسيت أقول له حط لي كي، نسيت أقول له insert كي. ده هيبقى رقم 2. احنا قلنا منحطش في برواز اهو، نمشي في النص ما بينهم من هنا لهنا اهي، من هنا لهنا اهو، يتفتح بقى فتحة بسيطة. العين اهي، العين اهي، حاجة من هنا لهنا اهي، حاجة من هنا لهنا اهو. اهو الإيد اهي والجسم اهو، والإيد بتطلع نص طالعة كده اهو. تمام، عملنا رقم 2. هنعمل رقم 4، نقول له insert اهو، ونعمل رقم 4 ما بين ده وده اهو. نعمل بقى المراخير دي والمراخير. تعالوا بس نشيل الايه الضرب التاني ده عشان نعرف نشوف. المراخير اهي والمراخير اهي، البق ده والبق ده اهو. خلي بس بنفس الزاوية. العين دي والعين دي اهي، نعمل منها حاجة بسيطة اهو. الودن اهي والودن اهي اهي، والدراع اهو هيبتدي يطلع من هنا. دي اهي كده، والدراع ده هيبتدي يطلع. ده مفتاح رقم او الانبتين رقم 4. بصوا كده بعد ما حطيت الانبتين بتاعي حركة هتلاقوها، شايفين؟ شفتوا الحركة بطأت وبانت اهو. طبعا الرجوع بقى من هنا، يعني ده 5، ده 5 هيطلع لده، وهيطلع بطيء برضه، يعني 5 هيروح ل 6 7 8 9 6 7 8 9. يبقى
نعمله برضه 3 حد يقول لي 3 كتير، قلت له لا احنا بنريح الحركة بتاعتي. طب حد يقول لي طب ما هو ده هو اللي فات، طب احنا ممكن ناخد نفس اللي لا احنا هنا غيرنا شوية حاجات ووضع الراس وضع الجسم كان مختلف. فتعالوا نبتدي نحط الدنيا بتاعتنا اهو. هنا الودن والودن اهي، هنا ننزل حاجة بسيطة لذلك هنا اهو، هنا اهو. يلا نشتغل. ادي المناخير، والمناخير يبقى هنا، البق من هنا لهنا يعني هنا مفتوح نص فتحة، العين والعين يعني هي حاجة بسيطة أوي أهو. تمام، دي رقم 7، دي الطويل بتاعها. وناخد هنا نعمل مفتاح تاني نص اليد يعني، المناخير أهي، البق. تعالوا بس نعمل الوش الأول أهو. ده رقم 6، العين هنا العين أهي، يعني فتحة بسيطة أوي الحواجب. تمام، خلصنا الانبتوين ده. نخش على الانبتوين اللي هو ما بين 6 ما بين 7 هنستكتب هنا ده رقم 9، الانبتوين ما بين 6 و9. وعند الوش الودن اهي، المناخير اهي، العين اهي، حواجب، فتحة بسيطة أوي. وادي الدنيا. ده رقم 8. نبتدي بقى نشوف نعمل 9 هيروح للي بعده ده. أي حركة إن هو بيرجع، فهنعمله يرجع في 3 شفافات برضو، لأن هو الرجوع بطيء. المشكلة عندي في الإيه، العطسة دي. 10 11 12. يلا نبتدي نشتغل فيها اهو. هو هنا بيرجع، فهيبقى الراس هنا اهي، وايه بترجع ورا كده سنة بسيطة اهي. خلي بالكم ان هي بتاخد نص دايرة مش خط مستقيم. الدنيا مشخبطة اوي يعني. هو طبعا يفضل ان انا كنت ارسم وانضف، بس مش مشكلة يعني. هنا اهي، هنا اهي، يبقى راح يجي كده الكف من هنا لهنا، هيبقى في النص هنا. الكوع من هنا لهنا اهو، الكتف من هنا لهنا اهو، يبقى هيجي كده. نكمل
الوش بتاعنا، البق من هنا لهنا اهو، العين اهي بسيطة. خلاص ده رقم 11. نكتب ونديله التوقيت بتاعه ونزود هنا ونحط الفريم بتاعنا. هتبقى صحيحة أوي. هنا هيبقى هنا ده اللي هو فريم رقم 10. المراخير اهي مكانها في النص، البق اهو، العين اهي، الودن. طبعا انا بس برسم بسرعة علشان الوقت، وفي نفس الوقت مضيعش عليكم ازاي تعملوا بتوين، فسامحوني بقى في عدم دقة الرسم ده اهو. من هنا لهنا بقى دي هتبقى صعبة اوي. المراخير اهي، البق اهو، العين دي اهي، العين دي هيبان منها حتة واحدة بس، دي اهي، الودن اهي. الواحد شخبط هنا جامد اوي، فهتبقى ايه صعبة شوية، بس ان شاء الله هتتعمل. تمام، دي رقم 12. والمفتاح اللي احنا كنا اشتغلنا فيه ده اللي هو رقم 13. 13 هيروح للي بعده اللي هي العطسة دي. انا عايزها تبقى سريعة قوي، فممكن ده يبقى واحد ان بتوين اللي هو 14 وده 15. تمام. معلش بقى استحملوا صوت العربيات دي، أصوات الحظر. رقم 14 طبعا عشان هي بتوين. ايه ده؟ مكانها غلط هنا صح؟ مكانها غلط مش هنا. كنترول زد. أنا عندي ده المفتاح وده المفتاح اللي بعده. يبقى هنا، يبقى هنا اهو. هنعمل بقى اللي هو ايه اللي هو في النص ده. بص بقى الحركة عنيفة ازاي، فممكن يبقى نازل براسه كده وجسمه يبقى يعني بياخد الشكل ده، نازل بوشه الأول. ممكن ايده طبعا هتبقى هنا، الكف ده هيبقى هنا، يبقى ده هيبقى كده كده. نمسح دي عشان ما تلخبطناش. من هنا لهنا يبقى الكف ده هيبقى هنا، الكوع من هنا لهنا هيبقى هنا، هيبقى عامل كده اهو. المراخير اهي، هو اساسا منبكش وشه اهو. ده اللي هو رقم 14. يبقى اهو تراك تراك. ممكن بقى هنا نعمل له ايه؟ نفتح السرعة بتاعتنا، خطوط السرعة بتاعتنا. وصلنا الرقم ده رقم 15. المفروض ان هو هيروح نازل. ممكن نحط من بتوينه يعني بس ان هو يديني سرعة بطيئة عن ده، فده هيبقى 17. ده هنزوده بقى، يعني هنقول له من 15 ل
مش عارف هو بيلعب لوحده. السمك بتاع القلم 15 ل17 هيبقى هنا في 16 خلاص، اللي هو هيبقى مكانها هنا اهو. ونديله المفتاح ونبتدي نعمل البتوين بتاعتنا. ادي الراس اهي، والودن بقى من هنا لهنا اهي. ده من ده من ده فهيبقى كده. يعني بص احنا بنحاول نخمن قدر المستطاع. الأخير من هنا لهنا هتبقى هنا. العين اهي ممكن يبقى جزء من العين جزء من البق. الإيد اهو، الجسم اهو، الإيد اهي. تمام خلاص. ده رقم 16 نديله البيانيات بتاعتها. ونخش بقى ده 17 هيروح لرقم اللي بعده. ده هياخد 3 200 بقى بتوع ال3 200 بتوعنا 18 19 20 21. شايفين دي اسمها خريطة بيحطها الكي علشان الانبتوين يبقى عارف هيحط كام انبتوين ما بين كل واحدة والتانية. اهو هيكتب بقى في النص هنا اهو. هو بيطلع هتلاقي ممكن يعني وشه بيطلع كده. لا الاتجاه كده اهو. والايد من هنا لهنا يعني هتبقى في النص هنا كده. يعني صعب اوي. وادي الكوع ممكن الايد تبقى صباع اليمين التالت من هنا لهنا. الايد هتبقى هنا. وادي المناخير، العين بتفتح نص فتحة. ده رقم 19. نديله البيانيات، نديله التكرار، ونزود هنا 1 عشان نعمل اللي في النص ما بينهم. اللي في النص ما بينهم اللي هو رقم 18 اهو. هتبقى الراس هنا، ويبقى الجسم الوش كده، الودن هنا، المناخير هنا، العين، البق، والجسم هيبقى كده. الكف هيبقى هنا. هنا اهو. خلصنا 18. هنعمل رقم 20 اللي هي ما بين 19 و الرقم بتاعي ده اللي هو 21 اللي هو رقم ده اللي هو 21 عشان بس ايه منتوبش من بعض في الترقيم اهو. هيبقى في النص اللي بينهم هيبقى كده. الكف اهو هنا اللي هنا هيبقى عامل كده. الجسم في النص اهو. هنا الايد هتبقى كده.
كده هيتبقى لنا بقى معانا اللي هو رابط الفعل اللي احنا كنا عاملينه من 21. ده هيبقى مثلا نعملها بتوينة واحدة 23 خلاص. واللي بعديها بتوينة واحدة يبقى 24 25. تعالوا بس نرجع لده من 21 ل 23 هيبقى فيه بتوينة واحدة اللي هي 22 وده هيبقى بتوينة واحدة اللي هي 24. بعد كده بقى ده الفيكس اللي هو 25 ممكن نكتب عليه فيكس ورقم واحد برضه ممكن نكتب عليه فيكس. يلا بس نعمل البتوين بتاعنا. هنا هحتاج البتوينة اللي هي رقمها 24 رقم 24 خلصت. ودي رقم دي 24 أمال دي كام؟ دي رقم 22 مش 24. دي رقم 22 وهنا دي هتبقى رقم 24. وش عملنا 24 هنعمل 26 تقريبا. 6 هي 24 دي آخر واحدة. كده احنا خلصنا الحركة بتاعتنا. تعالوا بقى نتفرج على الحركة نشوف شكلها عامل ازاي. بصوا كده خدتوا بالكم. تعالوا نعمل بقى الرذوذ بتاعنا على لاير جديد. ماشي نمشي فيه بقى لغاية ما يعطس. اللي هو من أول الفريم ده عندنا مش خارج منه الحاجات اهي. هنعمل فريم جديد ونخرج الانفلونزا دي كده. هنعمل فريم جديد هنعملها تتلاشى. طبعا الإفكت دي انتوا حرين براحتكم تعملوا الإفكت اللي يناسب على حسب الزاوية وعلى حسب حاجات كتير قوي. أنا على
بهرج يعني بزود الدنيا زي ما انا عايز. تعالوا كده نتفرج عليها بالإفكت. هنا هنعمل مفتاح هولد هو فاضي ونتفرج عليها كده. مع الإفكت الدنيا بانت أكتر. خدت بالكم الحركة بقت ناعمة وسلسة ازاي؟ بنمشي واحدة واحدة مع الإن بتوين. الدنيا بتفرق كتير، وبالتوفيق بالجميع إن شاء الله.